ملأ صيته الدنيا وشغل الناس على مدى 12 عاما. أسطورة الفن التركي والممثل الأعلى أجرا في تركيا، غاص في خفايا السياسة العالمية وكشف منظمات وتنظيمات لم نكن نسمع بها من قبل. فضح القوى العالمية الكبرى التي تتحكم بالعالم، فخلق نوعا متفردا من الدراما لم يسبقه إليه أحد. وأكبر صفعة في حياته تلقاها من امرأة تعرفونه باسم مراد علمدار، بطل السلسلة الأشهر والأطول في الدراما التركية وادي الذئاب. تشاهدون في هذا الفيديو قصة علمدار الإنسان، الرجل الذي خانته زوجته ودفع هو الثمن، والصدفة التي أدت لولادة سلسلة وادي الذئاب. نبذة في عالم الدراما. اسمه محمد نجاتي شاشماز، ويعتز كثيرا باسم محمد، فيفضل أن يناديه الجميع به. ولد محمد نجاتي شاشماز في ديسمبر عام 1971 في محافظة الأزيغ شرق الأناضول بتركيا، لعائلة متدينة ووالدين عرفا بتمسكهما بتعاليم الدين، هما عبد القادر وسهيل شاشماز، اللذين أنشأ أولادهما تنشئة دينية وعلموهم القرآن جميعا. وهو شقيق الكاتب والمنتج راجي شاشماز والمخرج زبير شاشماز. أكمل تعليمه الابتدائي والثانوي، لكنه لم يستطع اجتياز الامتحان الجامعي، فذهب إلى كندا ومنها إلى الولايات المتحدة الأمريكية، حيث درس تخصص السياحة والفنادق، وبقي هناك 6 سنوات أسس حياته فيها على أساس أنه لن يعود لتركيا أبدا. عام 2001 جاء شاشماز إلى تركيا في زيارة خاطفة مكث فيها عدة أيام، وحين قرر العودة وكان موعد عودته في 11 من سبتمبر، لكنه قرر الانتقال للعيش في العاصمة التركية أنقرة، حيث كانت تنتظره صدفة أخرى ستقلب الموازين من جديد. صدفة جعلته نجما أسطوريا. كان مخطط الانتقال لدى شاشماز أن يستقر في أنقرة ويؤسس شركة للتأمين، لكنه التقى صدفة بالمخرج والمنتج التركي المشهور عثمان سيناف، الذي أخبره بأنه يحضر لمسلسل جديد وعرض عليه أن يؤدي دور البطولة فيه. وكعادته لم يكن شاشماز متسرعا أبدا باتخاذ القرار رغم العرض المغري، بل فكر لأكثر من شهر قبل أن يوافق على عرض عثمان. وهنا بدأت مرحلة جديدة في حياة شاشماز، أو بالأحرى مراد علمدار، الاسم الذي سيعرف به منذ ذلك الوقت والذي سيشتهر به أكثر من اسمه الحقيقي. ولادة بطل وادي الذئاب. عام 2003 شهد ولادة مراد علمدار، البطل الذي سحر الجماهير، وكان لافتا أنه لم يحصد نجاحا تركيا فقط، بل تجاوزت شهرته الحدود، إذ تابعه ملايين العرب عبر مسلسله الذي أطلق باسم وادي الذئاب، والذي تحدث عن شاب عادي تدخله المخابرات التركية في صفوف المافيا ليصبح أحد رجال الدولة العميقة. وعلى مدار سنين كان علمدار يقاتل التنظيمات السرية الشهيرة حول العالم، ووصل نجاح مسلسله درجة أنه وصف بأنه نقل واقعي لما يجري في العالم، خاصة في تفاصيل مثل تنظيم فرسان المعبد والماسونية. أيضا صور حلقات لها علاقة بإسرائيل، وخصص جزءا صور فيه حربه مع الأرمجيديون، وهي فرقة كان لها وجود بالفعل في غابر الزمان. كما تكلم عن انتشار المافيات الدولية بالشرق الأوسط، الأحداث التي أوصلت شهرة المسلسل لدرجة كبيرة. وبات شاشماز سوبرمان الشرق والبطل الخارق الذي ينتظر الملايين حلقات مسلسله والمواسم الجديدة منه على مدى 12 عاما، حيث شاهده الملايين من أبناء المنطقة العربية بعد دبلجته باللهجة السورية. باختصار، كان المسلسل دراميا بوليسيا يحمل أبعاد كثيرة، يربط الماضي بالحاضر ضمن حبكة درامية متقنة، حتى قيل إن نجاتي أبدع نوعا جديدا من الدراما لم يسبق إليها أحد قبله، سميت الدراما الأكشن السياسية. صفعة خيانة من امرأة. 4 نساء دخلن حياة النجم التركي،
حيث كانت أول تجربة زواج له عام 2001 من سيدة أمريكية خلال إقامته في الولايات المتحدة الأمريكية، لكن الزواج لم يستمر أكثر من عام. وعام 2004 انتشرت أخبار عن قصة حب بين الفنان والممثلة التركية ياسمين أوزتورك، واستمرت ل4 سنوات. بعدها بدأت قصة حب مع الفنانة التركية نور فتاح أوغلو التي انتهت عام 2012، ليفاجئ شاشماز محبيه بإعلان زواجه من سيدة ألمانية هي ناجيهان كاشيكجي. وبعد زواج دام ل7 أعوام انفصل الزوجان بسبب عدم التوافق كما أعلنا في البداية، لكن سرعان ما انتشرت أخبار عن رفع شاشماز دعوى قضائية ضد زوجته يطالبها فيها بتعويض مادي ومعنوي قدره 10 ملايين ليرة تركية، وبالحصول على حضانة طفليه نادر ويوسف أمي، لكنه طلب الحفاظ على سرية المحاكمة وأوراقها. لتكشف تقارير مؤخرا أن نجاة اتهم زوجته بالخيانة، وفي محاولته لإثبات خيانتها اخترق هاتفها ووصل إلى 11 تسجيلا صوتيا ورسائل خاصة على الواتساب، وقدم ذلك إلى المحكمة كدليل خيانة ضد زوجته. لكن النتيجة جاءت مخيبة تماما، حيث قاضت ناجيهان زوجها بتهمة اختراق خصوصيتها دون علمها المسبق، التهمة التي قد يحبس بسببها شاشماز لمدة تصل إلى 12 عاما. ثروة كبيرة. يمتلك النجم التركي ثروة كبيرة، ويعرف بأنه أحد الممثلين الأعلى أجرا في تركيا، رغم أنه لم يمثل في أعمال إلا وادي الذئاب ودور ثانوي صغير في مسلسل آخر. كذلك أطلق أفلاما منبثقة عن مسلسله، مثل فيلم وادي الذئاب في العراق ووادي الذئاب في فلسطين الذي أغضب إسرائيل وأشعل أزمة سياسية بعد عرضه. ويتقاضى الممثل الشهير شهريا 320 ألف ليرة تركية، أي ما يعادل 120 ألف دولار أمريكي، كما يمتلك منزلا سكنيا فخما في منطقة أتاشهير الواقعة في الشطر الآسيوي لإسطنبول، يقدر ثمنه ب7 ملايين ليرة تركية، أي ما يعادل 2,500,000 دولار أمريكي. وبعيدا عن التمثيل، يعرف عن شاشماز أنه يستثمر أمواله في تجارة العقارات في اسطنبول. محمد نجاة شاشماز اليوم أكثر من مجرد نجم محبوب، بل يعد شخصية سياسية أيضا، إضافة إلى أنه بات رمزا للوطنية لدى الآلاف من الشباب من خلال شخصية مراد علمدار. وقد حصد خلال مشواره الفني عدة جوائز، كان أهمها جائزة أفضل ممثل لعام 2011. كذلك يعرف رجل التفاصيل كما يلقبه محبوه بتدينه واستقامته وثقافته العالية وشخصيته المحببة التي دفعت محبيه إلى مناداته بمراد الروح، اللقب الأقرب إلى قلبه من بين كل الألقاب التي حصل عليها على مدار مشواره الفني. فما رأيك بمراد علمدار الحقيقي؟ وهل كنت تعرف تفاصيل حياته من قبل؟ شاركنا رأيك في التعليقات.